السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله كامل راكم بخير، ان شاء الله كامل هاد لا فيديو تسيبكم صحة وعافية ان شاء الله، يا ربي دمت لهنا علينا وعليكم ان شاء الله. واول روتين بعد غياب الروتينات هذا بزاف زمان، يعني ما درتش معكم روتيني. واش ندير في النهار؟ درت يعني روتين صغير هكا، تنظيم الخضار بعد ما يعني ندخلوا الخضار للدار هكا. كيفاش ننظمهم انا في الثلاجه تاعي، كيفاش نقيهم، كيفاش نستفهم اللحوم الدجاج، يعني تدابير هكا واش لازم. كيفاش ديري للحم والدجاج، يعني انا ما شريتش بزاف، يعني هذا قضيان تاع 10 ايام لعائله متكونه من 5 افراد. يعني فيها بيبي تاع 8 اشهر وطفله يعني عامين صافي، ياكلوا الخضار. بزاف نحب نكتر لهم في لي سوب لانهم اللحم صافي ما ياكلوهش، ما يحبوليش اللحم. يبقى نحط لهم انا اللحم داخل الخضار هكا ونرحي لهم كلش. مام كبد الدجاج، عندي طفل تاني ما يحبوش، يبقى نحب نكتر لهم لي سوب باش نرحي لهم اللحوم. كيما شتوني انا اول حاجه بديت فيها هي الثلاجه تاعي. رحت نقيتها بيان كوم يلفو، غير بتدبيره واللي هي الماء والخل، لانه الخل راهو ينحي لك لي ميكروب وكلش. ينيطواي لك مليح مليح. رحت رشيت الفريجيدار تاعي مليح مليح بهذاك البرودوي تاع الماء والخل، وبعدها بديت نشف. وكما كنت تشوفوا هنايا نشفتو، دخلت يدي في هذوك الكوانات مليح مليح، يعني غير كوانه بكوانه باش نمسحهم، ماشي لازم حتى ترغي وتديري كلش، غير بشويه نشافه كي حتنقيها الله الله، يعني بالطبع والشان. عذرا على البيبي لاو يهدر. قلت لكم تقدري نتيا تعرفي كيفاش تنقي حالتك، ماشي حتى تجبدي كلش. يعني احنا هذا النيطواياج الكبير انا نيطوايه مره في الشهر، نجبد كلش ونغسل كلش. وهادو مال تاع الفريجيدار، انا الثلاجه تاعي نهار بنهار نجبد كلش ونمسح، لانه شغل ما باليش علاه تطلق لي الماء، لذلك لازمني نهار بنهار نجبد نمسحها نشفها بيان باش ما يشمخوليش الخضار تاعي. كيما شفتوني هنايا الخضار تاعي انا نحطها، نحي لها هادوك الزوائد اللي يكونوا زايدين في الخضره، كيما هذا الراس تاع الباذنجان ولا تاع الكرنب ولا هكا حواش هكا، كيما هاد الريشات ولا الازهار تاعها ما نحبش نخليهم. نحب توجور الخضره تاعي تكون بروبر وشابه في الفريجيدار. وبهاد المنظمات يعني ما شاء الله الخضره تاعك حتبقى مستفه ومرتبه. وجبت هذيك التيفون تاعي تاع الخضره ولا تاع حاجه ناشفه هكا، نرش فيها الخل والماء ونمسح بها الخضره تاعي. انا ما نفضلش اني نغسل الخضره، نفضل اني نمسحها بمكونات اللي تنحي لي الميكروب، كيما الخل والملح، الخل والماء عفوا، رايحين ينحيو لك كاع لي ميكروب. ونزيد انا تاني بالموس نقي كاع هذاك الخماج اللي كاين والاخر باش ما يمشيليش. تعرفوا لي مارشي و يعني كي تقولي له حط لي، ما رايحاش تخيري نتيا بيان سور، ما رايحينش يخلوك تخيري. سي بور سا انا كي نخلطها نحب نقيها كيما هكا ونمسحها بيان بالخل والملح بتيفون، ونحطها في الفريجيدار كيما هكا في المنظمات هادوك يجيو مرتبين مليح مليح. يعني ما شاء الله شوفوا هاد المنظمات شحال هايلين. انتي شوفي ماشي لازم وحده تكون مرفهه ولا وحده تكون يعني تشري الحوايج الغاليين، ولا دارها تكون فيها حوايج غاليين، ولا ما عنها هادوك من الغاليين. 10,000 كيما هكا منظمات ينظموا لك الثلاجه تاعك، تولي ما شاء الله بالطبع، تولي شابه الله الله. كاين عفايس اللي تقدري تشريهم رخاص. انتي واش طارتك في الدار تشري عفايس رخاص تردي دارك مملكه. يعني كاين حاجات بزاف كيما هكا، تعرفي كيفاش تستفيهم، تعرفي كيفاش تنظميهم، تعرفي كيفاش ت... تورغانيزي دارك، تولي لك مملكه تاع الصح. قلت لكم خياتي انا هذوك الخضره كامل نحيت لهم هذوك الرؤوس تاعهم وباش نحطهم. هي شوفوا من جهه باش ما تحكمليش البلاصه،
ومن جهه باش يكونوا الخضرات تاعي نقيين ومحطوطين مرتبين. انا نكره حاجه اللي تكون مخلطه. اي بورتو ماناش دي روبو، انا كامل من داك هكا ونطلقوها. قولوا لي في التعليق شكون كيفي. انا من داك قولوا كان نصيب ما ندير والو في الدار خلاص. ضيق بيا وضيق خاطري خلاص نفس الروتين كل يوم كل يوم كل يوم كل يوم لازم تنوضي طيبي لازم ديري لازم، وهي اوبليجي علينا لازم نديرو ماكله لولادنا ولازم نرتبوا دارنا ولازم نحي الطاقه السلبيه من الدار ولازم بزاف حاجات. كيما هاد الطوماطيش شوفوا انا من بعد ما حطيتها في هذيك الساشي قعدت نقي فيها لي طايبه كنت نحطها في هذيك الباطه صغيره الخضراء والاخرى كنت نقي فيها ونحطها في السليله تاعها هذيك تاع السلطه يعني ماشي طايبه خضره شويه واللي طايبه كنت حاطتها في هذيك الخضراء باش من بعد نرحيها ونحطها ديريكتومون في الثلاجه ولا ندير تشكشوكه على خطره ونحطها تانيك في الثلاجه. وهذه التدبيره تاع البصل انا كل ما كان يقضي لي نلقى عندها هاد الحواش هادو كيما ناس زمان انا نشفع على جدتي ربي يرحمها كانت دائما تقضي البصل بزياده وتقول لي العوله يا بنتي العوله تخبي هكا حبيبات لي فيهم هذاك الخيط تدفرهم كيما هكا وتخلي هادو الحبيبات هادو اللي فيهم الخيط شوفوا رحت نشرتهم علقتهم مع خياتهم كانوا ديجا معلقين عندي زيد درت خاوتهم علقتهم وهادوك اللي ما عندهمش الرؤوس تاعهم خليتهم في الكوزينه وحطيت لهم مع البطاطا يعني. وهنايا تاني كتوم كل مره ما كان يقضي تاني كنت ندير نقشر حبيبات كيما هكا نعمر العلبه هذه كل مره نعمر علبه كل مره نعمر علبه ونخليها في الثلاجه ما تدريش التوم يزيد التومي يغلى ولا تصيبيها. قلت لكم تاني ولي يبقى هذيك الحبيبات اللي يبقاو راح نحطهم مع البصل تاني والبطاطا. هنايا البطاطا تاعي هذه تاع الرمل بزاف تجي كي تحطيها في السله تاعها رايحه تطلق لكم هذاك الرمل وتشمت الحاله وتوسخ الحاله عبك بزاف. وانا نفضل ما نغسلهاش ايبان نفطها غير بيديا نحيت لها كاع الرمل هذاك الزايد. وواش قعد في هذاك الساشي واش نحكي لكم واحد الكيلو هذا الا شرالي 3 كيلو تاع بطاطا راهي 2 كيلو بطاطا وكيلو تاع رمل. بعدها جبت الحشاوش كامل اللي خلق ربي جابهم لي. السلق الحشيشه هي كزبر المعدنوس نعناع. بون بديت انا في الحاجه الاولى وهي اللي هي الرند وزعتره نحيتهم حطيتهم في بلاصه جهه الفرن باش تنشف لي الزعتره هذيك وباش ينشف لي الرند هذاك اللي انا ما نحبش نغسله حتى كي نجي رايحه نطيب باش نغسل الريشه هذيك ولا 2 ريشات هذوك باش نحطهم في القدره. الزعتره بيان سور شللتها مليح من هذاك التراب تاعها وخليتها تنشف. بعدها انا السلق هذاك خليته دكوتي هو الاخر قاعدك حتى كملت الخضرات تاعي وكملت كلش باش حطيته حنطيبه. قلت لكم والحشيشه المعدنوس بيان سور حين تقطعوهم وتحطوهم في مبواط. الا حبيتوا نزيد ندير لكم تدابير كيفاش نحتفظ بالحشائش ما كاين حتى مشكل. الزيتون تاعي كيما شفتوني انا عندي هذيك لابواط يعني الله يبارك لي نحتفظ بها هكا بالزيتون يعني عجبتني بزاف. نحط 3 انواع من الزيتون وهذاك اللي مخلط اللي نحبه انا بزاف حطيته في ديك تاع الزجاج لانها كي راح نسربي الماكله نسربيها ديريكتومون في الزجاج. والتمر كيما تعرفوا بيان سور انا عندي البيبي تاعي 8 شهور نحب ندير له هكا جو تاع تمر بيان سور راح نزيد ندير لكم تدابير ان شاء الله كيفاش تستعملوا ماشي رب التمر جو هكا تاع التمر كيفاش يندار لانه ما لازمش ياكل حبه هكاك كامله بزاف فيه لي غاز. رحت جبت اللحوم تاعي هذا الدجاج المرحي قسمته على 3 كما كنت تشوفوا هنايا انا كي درت له هذه الطريقه من بعد ما يتكونجلا راح يولي لكم 3 تاع لي بار يعني ما شاء الله كل بار يعني طيب لك ما شاء الله. احنا 5 افراد يعني
الفرد الخامس ما حش ياكل معانا لانه توجو نطيب له ماكلته وحده، ويعني نحط له اللحم بلا توابل. ورحت للحم تاعي بديت نخير فيها. كاين اللي درتها دي ستاك هكا، وكاين اللي نقطعها دي كاغي. شوفوا نتوما بتبداو الحاجه الاولى اللي تبداو بها هي كيفاش ديروهم دي ستاك، ومن بعد هذيك اللي قاعد هذوك الزوائد راحين يقعدوا صغار ولا قطعيهم صغار للشوربه ولا. شوفوا انا كيفاش قدرت نقطعهم، يعني جوي ما شاء الله. درت 4 تاع طرونشات هكا، ودوك تشوفوا كيفاش طيبت انا اللحم تاعي. بعد ما قطعت هذوك لي طرونش باسكو كنت معوله رايحه ندير ان بلا بهاد لي طرونش تاع لي ستيك. ومن بعد هذوك لي طرونش اللي قعدوا لي هكا تاع اللحم الله يبارك قطعتهم. كاين اللي قطعتهم كيما هاد الجهه درتها للشوربه، وهذه خليتها باش نرحيها تولي فيونداشي. هذيك هادو حنطيبهم دي ستيك، وهادو مشويه كبار لي طرونش خليتهم هكا للشوربه ولا ندير بهم هكا فطير ولا، لان الزوج ما يحبش لي فيهم العظم. قال لك انا نحب هكا، نحب اللحم اللي ديراكتومون. هذه لي زابا كيما نقولوا لها كبده تاع كبده تاع الدجاج مع القلب، غير كبده مع القلب. قلت خليها هي الاخرى باش نقيها لانه فيها تعب وفيها خدمه باش نحي لها هذيك الاخضر هذاك تاعها واش يقولوا لها، نسيت كاع واش يقولوا لها. ومن بعد هذيك جاب لي غير فخت تاع الدجاج. كيما تعرفوا الدجاج راهو غالي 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 غالي. قال لي نشري لحم وما نشريش الدجاج. قلت له معليش جيب لي غير الزوج فخات تاع الدجاج. شوطتها كيما شفتوا، نقيتها وحطيتها في الثلاجه، قسمتها على 3 يعني. استفدت من هذاك المرسل الوسطاني. كيما شفتوا هنايا الثلاجه تاعي كانت نقيه الله الله مرتبه ما شاء الله. شحال نحبها هكا كي تكون نقيه ومستفه. ما تركزوش مليح مليح على الارض لان الارض راهي فيها واحد السكوتش ما عرفتش كيفاش نحيه. ما على باليش كيفاش يتنحى. سيت دار الكرا يسكنوا فيها بزاف ناس، ما سينا لو ماكسيموم كيفاش نخدموها كيفاش نديروها. هذاك واش قدرنا، ما حبش يتنحانا الله غالب. بدالكم في البلا تاعي واللي هو نقولوا الصلاه على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. في المقطع الاول حطيت البطاطا تاعي تغلى، حطيت لها شويه ملح وخليتها تغلى، ما حاش تغلى بزاف تتفاصا. ورحت حطيت القديره تاعي الصغيره هذه، حطيت لها شويه تاع الثوم وشويه تاع الزبده كما كنتوا تشوفوا هنايا. بعدها رايحه ندوبوها بيان سور مغرفه كبيره، انايا مغرفه ما كانتش كبيره زدت لها مرسو صغير. راح نديروا لها شويه تاع الملح. ما حينش نكثروا الملح لانها هذه لاصوص راح ندوك تشوفوا كيفاش راح نديرها كشغل صوص بلانش. درت لها هاد التابل اللي هو تاع اللحم سبيسيال للحم، يعني كتروحوا تاع العطار ولا قولوا له التابل تاع اللحم. درت لها شويه فلفل اسود. هذه لاصوص راح تجي شويه قارصه. كما شفتوا هنايا شوفوا البطاطا تاعي كانت مازال ما طابتش، يعني راهي طيبه نص طياب فقط. نحيتها ديريكتومون خليتها تبرد. بعد ما حطيت القديره تاعي هنايا رحت للحم تاعي. شوفوا كيفاش هذوك لي ستيك اللي قطعناهم مع بعضنا. شوفوا كيفاش قطعتهم، درتهم هكا ماهمش رقيق وماهمش خشان. تعرفوا اللحم باللي يولي من بعد هذيك يولي صغير هكا. من بعد جبت التابل هذا اللي تاع اللحم نحطه بيان سور باش ما نكتروش التوابل. نحط غير هذاك التابل تاع اللحم وشويه تاع الفلفل الاسود والملح. وبيان سور رايحه نديرو لا موطارد واللي هي الخردل باش يطلق لنا هذاك الذوق هذاك اللي شويه جاي شغل في المروره. درت في الوجه الاول، ومن بعد قلبت اللحم تاعي ودرت في الوجه الثاني تانيت كيما كنتوا تشوفوا هنايا. درت لها نفس التوابل يعني. حطيت الزبده تاعي في المقله كيما هنايا كنت تشوفوا فيها، ودرت شويه تاع الزيت باش نميلونجي بيناتهم باش اللحم تاعي يطيب لي يعني مليح مليح. كيما شفتوا هنايا حطيت اللحم تاعي، حطيت انا 3 تاع لي طرونش. قيس المقله تاعي صغيره، ومن بعد كي بدا يتكمش هذاك اللحم وبدا يطيب شويه زدت ضفت له المرسو الرابع.
وخليته يتقلى. كانت من جهه الاخرى القديره تاعي كانت تتقلى هذاك الثوم مع الزبده، وضفت لها شويه تاع لا موطارد. وشنو المقطع كان راح لي، ضفت غير نص مغرفه. هاي ليك انا عبت لي المقطع راح وهو ما راحليش. نص مغرفه هكا تاع مغرفه كبيره، نص ملعقه فقط. من بعد ما تقلى ضفت لها شويه الماء، ومن بعد تيك اللحم تاعي كان تقلى ديجا صاي. بديت نحطو داخل لاصوص باش يكمل طيابو. حطيته هكا يكمل الطياب تاعو داخل لاصوص هذيك، ومن طون يشرب هذاك التوابل ويشرب لاصوص هذيك. ورحت البطاطا تاعي اللي كانت ديجا بردت، يعني خليتها بردت مليح مليح. درت لها هذوك الاعشاب المنسمه، اللي ما يعرفهمش يروح لتاع التابل يقولوا اعطيني الاعشاب المنسمه. درت لها زوج سنينات تاع الثوم، ضفت لها شويه فلفل اسود كيما شفتوا هنايا، وبديت نخلط فيها. انا كي كنت حاطتها تغلي، يعني خليتها تغلي في الملح، يعني كنت ديرت لها شويه الملح. وهذه المقله اللي قليت فيها اللحم ما غسلتهاش، خليتها بالزيت تاعها وزدت لها شويه زبده باش نقلي فيها هذيك البطاطا، لانه هذاك الذوق تاع اللحم مازالو في المقله. قلت علاش نخلي هذاك البنه تاع اللحم والتقليه تاع اللحم نخليه نزيد نقلي فيها البطاطا باش تجي بزاف بنينه. كيما شفتوا هنايا هذوك الاعشاب المنسمه بزاف هايلين، يطلقوا لك واحد الذوق روعه. خليتها تقلات على نار هاديه هاديه هاديه، وما تحركوهاش حتى تشوفوها بدات تحمر باش تحركوها. هنايا من جهه واحده اخرى اللحم تاعي كان ديجا شارب لاصوص، ورحت ضفت له ناك خام فخاش، يعني تاع طياب ماشي تاع الكاطو. ضفت له هنايا وبديت نحرك نطلقها في لاصوص باش تجيني لاصوص هذيك بيضه. دوك تشوفوا هنايا كي تبدا تتحرحر مع لاصوص تولي بيضه. نقول لكم خاوتي خياتي، دوك تشوفوا الطبق في صحن التقديم، ويعني جا ما شاء الله بزاف بنين، بزاف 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 بنين. جربوه راكم ما حيش تندموا عليه. نقول لكم تهلاو لي في رواحتكم، ما تنساوش خدكم بالدعم. اللي جديده معايا ما تنساش ديري لي ابوني، فعلي الجرس، ان شاء الله راح تعجبك قناتي. واللي قديمه نقولها اختيتو ميرسي على الدعم تاعكم، وميرسي على تاعكم مع القناه تاعي. ان شاء الله يا ربي نطور فيها ونكبروها باذن الله. تهلاو لي في رواحتكم، فيديو واحد اخر ان شاء الله. مع السلامه.